زیارت اربعین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علی ولی اللہ و حبیبہ، السلام علی خلیل اللہ و نجیبہ، السلام علی صفی اللہ و ابن صفیہ، السلام علی الحسین المظلوم الشہید، السلام علی اسیر القربات وقتیل العبرات۔ اللہم انی اشہد انہ ولیک وابن ولیک وصفیک وابن صفیک الفائز بکرامتک، اکرمتہ بالشہادہ وحبوتہ بالسعادہ واجتبیتہ بطیب الولادہ وجعلتہ سیدا من السادہ وقائدا من القادة وزائدا من الزادة وآتيته مواريث الأنبياء وجعلته حجة على خلقك من الأوصياء، فأعذر في الدعاء ومنح النصح وبذل مهجته فيك ليستنقذ عبادك من الجهالة وحيرة الضلالة، وقد تواضر عليه من غرته الدنيا وباء حظه بالأرض الأدنى وشرى آخرته بالثمن الأوكس، وتغترس وتردى في هواه وأسخطك وأسخط نبيك، وأتى من عبادك أهل أشقاق والنفاق، وحملت الأوزار المستوجبين النار، فجاهدهم فيك صابرا محتسبا حتى سفك في طاعتك دمه واستبيح حريمه، اللهم فلعنهم لعنا وبيلا وعذبهم عذابا أليما. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن سيد الأوصياء، أشهد أنك أمين الله وابن أمينه، عشت سعيدا ومضيت حميدا ومت فقيدا مظلوما شهيدا، وأشهد أن الله منجز ما وعدك ومهلك من خذلك ومعذب من قتلك، وأشهد أنك وفيت بعهد الله وجاهدت في سبيله حتى أتاك اليقين، فلعن الله من قتلك ولعن الله من ظلمك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. اللهم إني أشهدك إني ولي لمن والاه وعدو لمن عاداه، بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله. أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مظلمات من ثيابها، وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المسلمين ومعقل المؤمنين، وأشهد أنك الإمام البر التقي الرزي الزكي الهادي المهدي، وأشهد أن الأئمة من ولك كلمة التقوى وعالم الهدى
والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وأشهد أني بكم مؤمن وبيا بكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبعا، ونصرتي لكم معدة حتى أعاذنا الله لكم، فمعاكم لا مع عدوكم. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وشاهدكم وغائبكم وظاهركم وباطنكم. آمين آمين رب العالمين. الله